أهلا بيكم يا شباب. هنراجع مراجعة سريعة كده الدرس الخامس والسادس من الوحدة الخامسة في مادة اللغة الإنجليزية للصف الأول الإعدادي. هنراجع بعض الكلمات. weather أكثر رطوبة. look after يعتني ب. worth يعني ذو قيمة. echo يعني بيئي وتساوي environmental يعني بيئي برضو. recycling bin يعني سلة إعادة التدوير. recyclable اللي هي قابل لإعادة التدوير، يعني حاجة ينفع ان احنا نصلحها ونستخدمها تاني. عندنا برضو dive يغوص. dolphins الدلافين أو الدرفيل. poet شاعر. poem قصيدة شعر بيكتبها الشاعر طبعا. documentary برنامج أو فيلم وثائقي. trash يعني قمامة. ناخد مجموعة كلمات تاني بسرعة. stanza يعني مقطع شعري، يعني مجموعة من أبيات الشعر. lights مصابيح. suggest يقترح. value يعني قيمة. blank فارغ. rhyme يقفي أو يتناغم أو قافية. تعرفوا القافية اللي هي إيه؟ تشابه الحرف الأخير في الأبيات الشعرية. rhyme. بعد كده tap اللي هو صنبور المياه. changes تغييرات. human بشري أو إنساني. below يعني أسفل. bin يعني سلة المهملات. بعد كده الأفعال المضارع والماضي والتصريف الثالث. عندنا understand يفهم. understood فهم. understood تصريف ثالث. ride يركب. rode ركب. ridden ركب تصريف ثالث. عندنا شوف التعريفات اللي جاية دي. look after يعني يعتني ب. دي معناها ايه؟ معناها take care of يعني برضو يعتني ب. طيب worth يعني ذو قيمة. طب تعالى نشوف معناها. يعني the value of something القيمة بتاعت الشيء. طيب dive يعني يغوص. معناها ايه بقى؟ jump into the water يعني يقفز في الماء. jump into the water. earth اللي هي الأرض، ومعناها the planet we live on يعني الكوكب اللي احنا بنعيش عليه. طيب نشوف الكلمات ومعانيها وعكسها. fun ممتع. السينونيم بتاعها enjoyable يعني برضو ممتع. الانتونيم او الأوبوزيت بتاعها boring يعني ممل. طيب البريفكس والسفكس عندنا able دي بتتحط في نهاية الكلمة، ماشي، زي كلمة recycle تبقى recyclable يعني قابل لإعادة التدوير. عندنا برضو ly في الآخر بتحول الصفة إلى ظرف. مثلا easy تبقى easily بسهولة، بدل easy سهل تبقى easily بسهولة. هنعدي التدريبات وناخد الصفحة اللي بعدها. نتكلم دلوقتي على الكلمات اللي فيها تشابه كبير من بعض، زي poem وpoet وpoetry. ايه بقى الحكاية دي؟ poem يعني قصيدة شعر، ماشي. يعني مثلا بقول I read a beautiful poem أنا أقرأ قصيدة شعر جميلة. طب الكلمة التانية اللي هي ايه؟ poet هو الشاعر نفسه. مثال أحمد شوقي was a famous poet in Egypt. أحمد شوقي ده كان شاعر مشهور في مصر. طيب الكلمة الثالثة اللي هي poetry يعني فن كتابة القصائد، يعني ازاي تكتب قصيدة، ماشي، ده اسمه poetry. مثال he began his speech with a few lines of poetry يعني هو بدأ الكلام بتاعه بأبيات قليلة من الشعر. عندنا كلمة تانية اللي هي planet وplant. planet يعني كوكب، ماشي، أما plant يعني نبات أو
تنفع كمان يزرع. تعال بقى ناخد حروف الجر وكمان التعبيرات. travel to school يذهب للمدرسة. it takes 15 minutes يستغرق 15 دقيقة. rather than بدلا من. no matter يعني لا يهم. in need محتاج. حروف جر بقى. switch off يعني يطفئ. turn off يعني يطفئ. good for جيد ليه. وكمان put something in يضع شيئا في. أما هنا بقى بنتكلم على كلمات زي and و but و because. and و but و because اسمهم روابط، اسمهم conjunctions. الروابط دي معناها ان هي بتربط الكلام ببعضه، يعني الكلام ما ينفعش من غير الروابط دي. تعالوا الأول ناخد كلمة and. and يعني تمام. and دي لإضافة معلومات، يعني أنا بقول معلومة وبعدين بقول معلومة تانية وفي النص كلمة ناخد مثال. I look for the right type of recycling bin and put my trash in it. يعني أنا أبحث عن سلة إعادة التدوير النوع المناسب وأضع القمامة بتاعتي فيه. يبقى معلومة أولى أنا بدور على ريسايكلينج بن. معلومة تانية أنا بحط القمامة بتاعتي فيها. طب في النص بكتب إيه أو بربطهم بإيه؟ بربطهم بكلمة and. طب كلمة but بقى. but يعني ولكن. لكن للتعبير عن تناقض الفكرتين، يعني الجملة الأولى عكس الجملة التانية. ناخد مثال. I always traveled to school by bus. طالما إني سافرت إلى المدرسة بالباص. but now I ride my bike to school. لكن الآن أنا بركب عجلتي إلى المدرسة. يبقى أنا في الأول بروح المدرسة بالباص، لكن الآن بروح المدرسة بالبايك بتاعتي، بالعجلة بتاعتي. في النص يبقى في إيه؟ and. لا مش and، يبقى في but لكن. طب كلمة because بقى. because ليه؟ because بتستخدم لتوضيح معلومات أو لإعطاء تفسير، اللي هي معناها لأن. وناخد مثال. I prefer cycling to school because I want to be more eco-friendly. يعني أنا بفضل ركوب الدراجة اللي هي cycling إلى المدرسة لأن I want to be أنا عايز أكون صديق للبيئة eco-friendly، يعني مركبش عربيات ولوث الجو بالعوادم بتاعت السيارات يعني ولا موتوسيكلات، ولكن العجلة مش بتلوث حاجة، فأنا كده صديق للبيئة. يبقى أنا بفضل الذهاب. وليه؟ السبب ليه؟ لأن أنا عايز أبقى ايكو فريندلي. تمام يا جماعة؟ في النص يبقى في كلمة because. تمام يا جماعة؟ يبقى كلمة because بتستخدم لتوضيح معلومات أو لإعطاء تفسيرات. وبعد كده في مجموعة من الأسئلة ممكن نبقى نحلهم لما نرجع الحصة. وبس كده، ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وشير للفيديو عشان يوصل لكل أصدقائكم. سلام.